كانوا هواي ناس يخوفوني إنه دير بالك أنت بمنطقة تختلف هاي المنطقة وشون تروحين. فلحد ما بديت مناطق شعبية، قمت أروح مناطق شعبية يعني أنا بدي جي بالحديقة واسمع انفجار. أي وأخاف، بس بنفس الوقت إنه الانفجار خلص راح والناس خلص طبت البيت. ورا شوية طلعت كملنا الحفلة من جديد. مش قد حاولوا يقولوا لي عيوشة هاي سافري تعالي أنت مو هنا مستقبلك أنت برا أنت ما أدري شنو أحكيها يعني. أنا كنت أحب بغداد. بغداد صبحها حلو، ظهرها حلو، عصرها حلو، ليلها بعد أحلى. بغداد قبل وبغداد هسه كلها حلوة. أنا صرت ببغداد وأني التشجيع اللي صار لي من بغداد، فبغداد عندي فشي يعني كلش بيأمل. غلط اللي يقول لك إنه بغداد لا تكسر من معنوياتك الوضع الظروف و بالعكس بغداد هي تريد منك إنه أنت تنوريها وتسوي لها جو حلو. أنا دي جي ومهندسة صوت. كمرة بمجتمعنا الشرقي احنا هنا ما لاحظت أي بنية حاربتني، بس كولد إيه حاربوني. يعني نقول كم دي جي يعني حاولوا شوية ضوجوني، بس أنا الحمد لله يعني كماشية شكل يعني تقولي لي ستايلك ووضعيتك شلون أنت قدرتي. أنا بالشغل غير شكلي، أنا بالشغل عايش مو عايش. الموسيقى غذاء روحي. يعني إذا أنا ضايجة أسمع ميوزك، أنا فرحانة أسمع ميوزك، أنا مقهورة أسمع ميوزك، أنا مثلاً حظ مضوجني أسمع ميوزك. الميوزك عندي فد شيء كلش مهم، إحساس كلش حلو إنه أنت من تفرحين الكل موجودين، الصغير الكبير الأصغر البيبي، هاي كلهم دول من تشوفيهم يتونسون يرقصون، طبعاً أكيد فد إحساس واو شيء حلو. فأنا كلش أفرح بهذا الموضوع. ليش ماكو نايت كلاب؟ نايت كلاب شوية يعني عندنا الناس مو كلها فاهمته هنا، خصوصاً الناس المستقرة ببغداد، يعني اللي لازمين النوادي الليلية. نايت كلاب عندهم فد شيء يعني مو فد شيء مهم، عرفتي شلون؟ المهم عندهم النوادي الليلية اللي هي بيها يعني شلون أقول لك راقصات وهيك شيء، وهذا اللي أقدر أقوله يعني. بس كنايت كلاب يعني الناس قامت تطلع برا تسافر على مود تحضر هاي النايتات. أنا مرات أسوي نفس أجواء النايت بس أسويها بداخل بغداد بس كحفلات مو ليل، بس أنا أعيشهم جو الليل. بس أكو شغلات إحنا ما نقدر نقدم لهم إياها، ممكن بالليل يقدموها، أنا شوية صعبة يعني نقدم. فلاهيهم بالرقص وهذه سوالف يعني. حلوة بس الجو هذا بيتي، اوكي هاي غرفتي اللي انا احبها، اللي سويتها نفس الكوبي بيست مال ستوري حتى ارتاح انه بالمكتب غرفتي هنا غرفتي. هذا تعتبريه مثل المكان اللي اتونس بيه بعد الهوسه الاعراس والشغل. اجي هنا اصنع لي شيء او اتعلم لي شيء او افتح شيء على اليوتيوب اشوف مثلا شنو الشغلات اللي تفيدني اذا حطيتها لوبات بالحفلات او هيك شيء. هذا بيركشن تي دي اكس نستخدمه بالحفلات بإيقاع العراقي. هاي الخشبة، هذا الدرامز، هذا البوم. هلا هلا. الصوت كلش عالي. اتس اوكي للعائلة؟ تقريبا انا مسوي كتم هنا يعني اكو فد شيء اكو فد شغله انه اخليها ما يسمعون جو. يا بس انا اسمع جو. يعني متحمليني شو ما يقول.
بس خلينا نحكي، بتعامليني يا الي شويه. ماما تذكرين من اول جهاز اشتريته؟ اي طبعا. من يتذكر؟ والله الجهاز الصيني اتذكر. اي المكسر والسماعات مكسر، سماعات، سكراش. واللي احترقت بالثاني حفله انت ناجحه بالدي جي، مو ناجحه انت معجزه. هي نافسه الرجال وكفيميل يعني كأنثى الأولى هي. يعني حتى أنا أقول على مستوى عالمي بنجاح بنجاح لأنه ما دا أشوف أكو دي جي ماستر يعني نعم. بنات ما يعني ما سامع. وحتى هسه هي انا اعتبرها مدرسه. أكيد انا اعتبرها مدرسه يعني ماما ومنو كان معارضه دي جي؟ هوايه، مو ناس عاديين يعني ولا ناس غربة علينا، لا ناس يعني من عندنا وبينا، لأن هذه الشغلة كانت مفقودة بالعراق، مفقودة يعني رياجيل ما يقبلون، بس بعدين أنت أثبتي لهم إنه أنت ماشية بالطريق الصحيح لهذه المسألة مال الدي جي، عرفتي شلون؟ شعب كان نايم. نعم. هسه أصبح أكتف، الوضع اختلف، الوضع الأمني اختلف. الحياة صارت بيها يعني صارت بيها نشاط مو طبيعي. اي صحيح. الناس كانت برا بدها تجي. صحيح. فالمجالات هواية انفتحت مثل هيك يعني امور صحيح. مثل غناء، حفلات، تخرجات. وين قبل كنا اكو تخرج، حفلات تخرج، احنا بزمن اصبحت صدق يعني نموذج المرأة العراقية انت صدق على حق شلون المبدعة. عرفت حياتي، انت مبدعه. بدي اغني لي شوي. العراقيين بيهم ميزه حلوه انه يحبون الدق والرقص والونسه والهاي. اي شيء يصير، اي شيء احنا لازم نحتفل. اذا حتى هذا المكان ما بي مثلا سيستم او ما بي دي جي، ممكن نطلع سبيكر صغيره ونحتفل وهيك شيء. فشعبنا يحب الونسه والرقص وهيك شيء. اجي بالليل القى كل شيء والحمد لله واشكر اهلي كل الزينين وياي، واني كل الزينه وياهم، ما مقصره وياهم بكل شيء. عندي اهلي وبعدين البقيه. شوف بغداد، أنا بغداد ما أعوفها أبد. يعني بغداد حلوة بشكل ما أدري. أنا أشوف بغداد لسه حلوة بصراحة.